حنا المنتخب الجزائري تاعنا اللي راهو ماشي باش يدافع عن اللقب، ماشي متعود انه يدخل في الزي تاع un pays ولا تاع بلد اللي هو يدافع على اللقب. نسمعوا دوكا سفيان قسومه. هل اذا انت هكذاك شايف، اذا لا قدر الله، خاطر حنايا رانا لاحظنا الاعلام تاعنا تماشى في خط واحد، هو خط انه فوز وفقط، فوز وفقط، تغطيه خاصة غير بالفوز، وصول تاع النجوم. بصح معليش، كان نفتحوا زاوية صغيرة صغيرة برك، لا قدر الله ما يكونش فيه في اخر المنافسة التتويج، هل تعتبروا انت سفيان حيكون اخفاق، فشل، لا ولا عادي؟ بحيث انا احنا ماشي متعودين ندخلوا في هذا. تفضل. نقول لك انا والله je suis قول لي انت مالا شكون. شوف، je suis plus inquiet اليوم qu'en 2019. D'accord. انا بالنسبة لي والله ما راح يكون اخفاق. بالك راح يشوكي عباد. C'est une compétition ouverte. شوف، رانا داخلين عباك كي تدخل انت باباها كما نقولوا احنا بالعاميه، tu es une cible يا صاحبي. دوك اللي يلعب معاك راح يخرج القرون. انا كي شفت بوركينا فاسو كاميرون، je me dis qu'est-ce que ça va être au deuxième tour، parce que le premier tour رانا كاع نقولوا سهل، mis à part la Côte d'Ivoire. Mais انا ولا غير en aucun cas je penserais que ça serait un échec. Non, c'est ça le football، on peut le passer à côté، hein. Attention، hein. Rien n'est gagné d'avance خويا. نفتح ال buzzer هاي الاول ليه ثلاثة، راه واحد من ثلاثة، ثلاثة، واحد مصطفى vas-y، arrière gauche اليوم راه واصل، هاي مصطفى. قدام ناصر تقدر تلعب. ما كاش كيفاش. واش راح نقول لك، c'est C'est vrai، هاد la question ما بوزاوهاش بالسبق. Non mais non. خممنا غير. Non، ما حيش نلعبوا وحدنا، ماناش راح نلعبوا وحدنا. كاين des équipes اليوم جايين باش هما ثاني يديو la Coupe d'Afrique هذه. انا نظن il faut se préparer الكلش، parce que il faut pas oublier que في la Coupe d'Afrique الاخرانية y a un match اللي دزنا فيه ب les pénaltys. Côte d'Ivoire، quart de finale. دزنا ب les pénaltys. هذيك الخطرة دزنا، هذه الخطرة نقدروا ما نجوزوش. C'est-à-dire اللي راهم يقول، انا pour moi، انا بالنسبة ليا on est les premiers favoris، on est les favoris en puissance، c'est clair، mais on est les favoris، ماشي رايحين نديوها، on est les favoris، ça s'arrête là. مراد. انا هذا هو المشكلة وخايف تاع قضية تاع كان يكون هناك اخفاق في الكان، لان juste تما انت من دوك راك تعيط له اخفاق تما انت. لا لا، مانيش نعيط نفول اخفاق. لا، ماشي فول، تما تعيط له اخفاق تاع. لا لا. Parce que تقدر هذه كره، تقدر تربح، تقدر تخسر. انا خايف يرجعوه اخفاق. صحيت. لانك شهر après عندك un match barrage تاع Coupe du Monde، وكان هذا الاخفاق نقدروا نستغلوه. مازال تعيط له اخفاق يا راجل. نتخيلوا سفيان، وهذه احتمال. لا، ماشي question تخيلوا. إيه. بالك تشوف انت la réaction تاعك déjà خلعتني. Déjà اخفاء اخفاء، ما ديناش Coupe d'Afrique. Défaite، défaite. Déjà انت تشوكي déjà، والشعب كاع يتشوكا والاعلام يتشوكا، ومن بعد نرجعوها une catastrophe capable، من بعد نزيدو نراطيو المونديال، تم تولي الكارثة ماشي الاخفاء. Donc il faut après la CAN، même ما يكونش هناك un résultat، ما ندوش اللقب للمرة الثانية، لازم حنا كاعلاميين حتى الجماهير لازم تلعب دور باللي عندنا notre objectif. صح، على ما يلعبوش دوك الدور الاعلام، parce que الاعلام في هذا هو الاشكال، هذا هو الاشكال. لو البارح شفت حصة يتكلموا على عباك باللي احنا نخرجوا premier راح نطيحوا مع ال premier تاع هذاك ونطيحوا مع هذاك يا صاحبي. والله نلعبوا احنا كما قال لك مصطفى، c'est ça le problème. يوسف. C'est compétition اللي نلعبوها match par match، c'est-à-dire مازال حنا اليوم نلعبوا غدوه مع سيراليون، وبعدين نلعبوا مع غينيا لي ومن بعد نلعبوا مع كوتون، ونشوفوا علاش حنا نسبقوا directement، نشوفوا باللي حنا رانا déjà qualifiés لل deuxième tour ومع رايحين نلعبوا. Non، c'est faux، les calculs هذوما c'est faux، رايحين يدخلونا في حسابات خاطئين، والمدرب ولا اللاعبين ما يساعدهمش هذه الحسابات. C'est vrai ce que واش هو يقول مصطفى، عنده الحق. Pratiquement انت déjà اليوم كي تحكم le calendrier تاع le Cameroun، بوركينا فاسو pratiquement classé troisième و quatrième، les derniers. بوركينا. ايه، يعني اليوم في ال premier match، après la journée تاع اليوم، ils sont classés derniers. Donc حنا demain automatiquement راح نلعبوا ضد فريق qui va nous laisser ال ballon. Automatiquement واش راح نشوفوا؟ On va voir une possession vraiment très sérieuse، très haute. Est-ce qu'on peut trouver des solutions à partir de ce premier match qu'on peut déduire l'équipe تاعنا؟ Parce qu'on a le premier match et le deuxième. Si on se qualifie avant le troisième match، la Côte d'Ivoire، واش راح دير؟ Est-ce qu'on va jouer كيما لعبنا في la Coupe arabe مع مصر؟ Et c'est ça، c'est tout ça، tout ça c'est انت ياسين. هذا مشكل او مشكل. تلعب الفيلم وحدك. انا واش نشوف؟ ماشي اخفاق صوفيا. ماشي اخفاق. ريحني بالسؤال، انا نكمل معاك، رانا في la finale. لا. راني في لا، ما راكش في la ال vestiaire. finale، ما راكش في la finale، ما راكش في la لا، finale، c'est par match، انا je pense.